السلام عليكم، ورجعت لكم النهارده بسلسله ازاي نترجم الامثله الشعبيه لانجليزي، ومعانا النهارده 3 مشاهد مختلفين. بدون اي كلام يلا بينا. شفتوا صاحبنا اللي جري ده؟ اللي عمله ده اسمه ايه؟ his tail between its legs. his tail between its legs يعني خد ديله في اسنانه وهرب، خطف حاجه مش عارف ايه وفلسع زي ما بنقول باللغه العربيه. شايفين صاحبنا اللي كان بينحكش الدنيا ده بنقول hasn't a care in the world، ولا في دماغه اي بطاطا في البقيه، سايب الدنيا خربانه مش مترتبه بايظه ومش في دماغه اي حاجه. hasn't a care in the world. شايفين الطفل الصغير اللي شاف لعبه وفرح بيها ده بنسميه ايه؟ finders keepers. finders keepers اللي يلاقي حاجه حلال عليه وياخدها ويجري زي صاحبنا الاولاني. صاحبنا الاولاني كان سريع، انما ده ايه؟ لقاها عادي فاخدها ومشي. ف finders keepers. وانتظرونا في فيديوهات قادمه، والسلام عليكم.